انتم جيت للمصنع ما عندكم والو بعد، لاباس. المهم بعد انت ما عندكش بلاصة عالية عليك، انت شد البلاصة العالية. اسمع، حاول اعطيهم القور اللي معاك، اعطيهم يتصلوا باهلهم ولا بالشركة، قول لهم راهم يستفزوا فينا وراكم عارفين. لا لا، حاولوا ما تستعملوش القتل باه ما يستفزوكمش، فهمت؟ راهم هذوك ما تمشوا فيه. حاول هو يضغط على الشركة ويضغط على اهله، فهمت؟ حاولوا القتل خلوه في اخر مطاف، حاولوا ما تستعملوش القتل من البداية. علو خلاص. المهم لغم اللي عندك، الطون ذاك اللي عندك لغم به المصنع كامل، وتركن في بلاصة هذا وما تخمم، فتخمم، فهمت؟ رانا ان شاء الله نحاولوا نتصلوا بجهتنا ان شاء الله. علم. ثلاثة سيارات ينقلوا الرهائن، تم قلت لك ثلاثة شاحنات نقل حبت الجزائريين، مكرهم كبير. الجزائريين ما يعني ما يعطوا الوعود، ما يعطوا وعد ما ينفذوا به. قالوا للإخوان يخرجوا، قالوا يخرجوا، بعدين غدروا بهم. هذو اللي هربوا اخواننا كانوا في مبنى وقصفتهم المروحية الجزائرية وهم في الطريق. فيه قتلى من الجميع. الآن أرى قدامي القتلى متبعثرة، يعني فيها يعني قتلى، كل سيارة متبعثرة أمامي يعني القتلى. عبد الوهاب مجدان، bon شوف l'assaut مدوه، bon كي مدوا l'assaut الجماعة الاخرين سلطموا كاع عطاهم، خرجوا في ثلاث طيوطات، طلعوا لهم الجماعة الفوق les deux hélicoptères. كاين deux calcinés وواحدة تقلبت، deux calcinés وواحدة تقلبت، مازالوا ما وصلوهمش، رايحين يبروغريسيو. voilà. لا لا، راحت لهم ال BTR وراحت لهم les blindés. لا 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 لا، مازالوا ينيتوايو. هذي sont en train de nettoyer في la base de vie. voilà خويا، هاي المستجدات. واسمع اسمع، و le bombardement a eu lieu قدام l'usine تاع الغاز، بحذاها بعد بيطايا ليها بحذا l'usine تاع الغاز. Officiellement, officieusement plutôt. Les abattus, c'est 18, parce que خرجوا في 18. Comme il n'y a personne, comme il n'y a aucun survivant, donc il y a 18. Donc maintenant, on est en train de récupérer les cadavres. لا، هي تاع la zone V نعم، الاولى خلاص. تاع la zone V كي كانوا فيها 18 نعم، كانوا فيها 18 وخرجوا avec واحد قلنا à peu près 15 expatriés اللي دارهم في les Toyota وخرجوا بهم. هذا officieusement من عند هذا الوهراني. انا 18 abattus به هو يزيد، هو اللي c'est 18. voilà، مازال هم يلقطوا فيهم، هي كان اللي déchiquetés خلاص. انا mais officiellement هذاك بوشنب اللي abattu officiellement c'est lui. البارح déjà قلت لكم عليه. Voilà, donc on est en pleine opération. راني قلت لهم نديروها par phase et on va voir. Et je vais essayer de négocier avec eux parce que, disons, leur chef,